أول شيء قصة العالم قصة تابعة لشروط MBC وشروط طرفين. ثاني شيء لا بس رفعت غير اعلان. ممنوع، نحن مش سامحين للمشتركين يطلعوا باعلان بلادهم بعد الفوز. بعد الفوز، يعني السنة الماضية حصل في استثناء، طلع علم فلسطين بطريقة ما والناس قفلوا المسرح واعتبرنا انه صار في غلط تقني. بس اليوم طلعت اعلام. اليوم طلع اعلام السعودية وفلسطين. كمان ما كان في اعلام كثير، ونحن حريصين دائما انه ما يكون في اعلام على المسرح. اولا لنترك الموهبة ان تاتي اولا، وثانيا لما نقحم البرنامج والفن السياسي. حازم فنان وبغني، لا بيهمه مواضيع سياسية ولا بده يقحم نفسه من اول اطلالة له ك Arab Idol بالسياسة. من هون عدم يعني حمله علم، وليس بموقع يعلق على زفير علم واحد لبلاده ولا علمين، وشو الاصح واي شرعي واي غير شرعي، ما رجل سياسي، حرام ما بدنا نظلم. بس غنى لسوريا. غنى لسوريا بلده. لا انه غنى يعني. انا غنيت لسوريا وغنيت لكل حدا سوري، وانا عمري 21 سنة، انا عمري 21 سنة، فني ما بدي اياه يتعلق بالسياسة.